الله يعفو عليا يا ربي، يعفو عليا يا ربي، يعفو عليا. اسمح لي بزاف. Je demande pardon, je demande pardon à tout le monde. هذا كريم سعيدي. الله يعفو عليا. فنان مغربي، ممثل عالمي، مثل في المغرب، في أوروبا، في أمريكا. كريم النجم العالمي، غبرتي غبرة خايبة وجيتي، اول عمل درتيه من وراء هذه الغبرة لعبتيه مع شاروخان. ميريكان، فرنسا، خدمت مع الكوريان، خدمت مع الهند، مع شاروخان، خدمت مع الناس بزاف. قال لك دربوا بصح اخويا، انا نمشي بحالي. تبعني انا وما عندكش علاش تخاف. خويا. I promise you, I will prove to the court you are all from India. And in 2 weeks, I will put all on the flight back to India. Omar, no Hamar. ويار منو. صدمة ديال حياته وقعت ملي شدوه في المطار ملي كان راجع من السعودية للمغرب. وهضرتي على التجربة مع شاروخان ومثلتي آه، oui. كنتي في السعوديه، مثلتي معاه. جده. في جده، كنتي درتي عمره، ومن رجعتي في المطار في الدار البيضاء لقيتي البوليس كيتسناك. Ouais، صاحبي، كاميرا خفيه. دابا راني كنكتب واحد الكتاب، انا خدام عليه. على التجربة هذه اللي عشتي. Ouais، le titre de مكة العكاشه. مكة العكاشة. هي الحبس اللي كاينه في عين سبع. Ouais، كان عندي واحد la plainte، واحد السيد كنت ساكن معاه، واحد بلجيكي، وقع لي مشكل معاه، وهو il a posé une plainte في 2017. انا ما فراسيش، وقال لي عندي شي فلوس مخبعه في بلجيكا، من هنا 4 شهور غادي نجيبها. كريم، الا بغيتي انا وياك، انت راك معروف بزاف في المغرب، تخدم ب l'image نتاعك، وانا غادي نحط الفلوس ونحلوا واحد restaurant comedy club ونقسموا نص نص. مزيان، وانت déjà كنتي en plus في la restauration. وانا déjà. قلتي علاش لا؟ مزيان، علاش لا؟ هادي un bon partage. ولكن تحت في واحد النصاب ما كنتش نعرفو، هو كيبيع راسو، كيدير les costumes sur mesure، ولكن هو كان نصاب، كان نصاب، كيشري les costumes ب 1000 درهم، كيبيعهم للمغاربة بمليون، وكيقول هو اللي كيخيط هو، ولكن هو ما كيدير والو. ولكن خصك تعرفي شي حاجة اختي، المغاربة ملي كيهضروا مع شي كاوري كيتيقوا في كلشي اللي كيقول، وانت انا سبحان الله تحت في ال piège. راه كاين الكور اللي كيجيو يخدموا في البلاد مزيان وكيجيبوا شي حاجة للبلاد، وكاين اللي ما عندهم حتى شي حاجة على برا، كيجيو هنا وكينصبوا على الناس المغاربة اللي لاباس عليهم. هاد السيد النوع تاع هاد الناس. وانا في هذيك 4 شهور بشوية بشوية كنت كنحس شي حوايج ça marche pas. المهم معليش، سلفت له الفلوس وكل شيء. في الاخر دازت واحد 5 شهور، لقيت السيد ما عنده حتى شي حاجه، لقيت السيد نصب عليا، لقيت السيد درت له الاشهار في les magazines وفي les ستوريات. المهم وانا نكعه وانا نقول له شوف، دابا خصك ترجع ليا فلوسي، حتى حاجة ما غادي نديرو انا وياك، انت نصاب. هو كان في بلجيكا، قال لي لا ما تخافش، غادي نعطيك فلوسك. وانا نخوي الدار. باش تاخذ فلوسك خويتي له الدار، الاثاث خويت له ديالو. الدار، خويت له الدار. قلت له ملي تجي تلقى الدار خاويه، جيب لي فلوسي ونرجعك حوايجك. وهذيك الساعة انا غلط. كاين القانون في المغرب، علاش ما نعينش حتى يجي ونحصلو في هذاك الشيء اللي كيدير وهو يمشي الحبس؟ ولكن انا بغيت ندير القانون تاعي، غلط. هو جا ما قال لي والو، بلوكاني في كل شيء و posa plainte. كريم شفر لي الدار. انت في الحبس وحاسب راسك انك مظلوم. مظلوم oui et non. علاش ما نخدمش عقلي ونعاين حتى يرجع المغرب؟ donc انت ونحصلو في المغرب ونعيط للبوليس ونبين هذا السيد نصاب هذاك، oui. donc انت مامن انك غلطتي. معلوم معلوم، ما كاينش شي واحد كيهزك في الزنقة وكيحطك في الحبس الا ما درتي والو، c'est normal. تعلمت que الا كتدخل الحبس فهمتي علاش دخلتي، ممكن الا خدمتي مع راسك وفهمتي علاش دخلتي الحبس غادي تخرج جديد، ولكن الا ما فهمتيش غادي تبقى كتدخل وكتخرج. ما عمري تخيلت نمشي هاد البلاصة انا كاع، ميامي، لاس فيغاس، ولكن ربي جابني حتى لبيتو، ماشي انا اللي مشيت، هو اللي جابني. ما خلصت والو باش مشيت تما. ربي كبير، الحمد لله. وقتاش انت خداو لك الحريه؟ ملي دخلت العكاشه. واش كدوي من نيتك؟ يا بنيتي، انا كنهضر معاك. بلاتي، غير اشرح لي مزيان، واش غير باش نتفاهموا، بغيتي تقول انت كنتي في الحبس؟ كنت في الحبس عكاشه، انا جوج جنايات. عفاك، غير باش نشرح للناس مزيان. مالك؟ دابا انت مؤخرا هاد الايام كنتي في الحبس، يعني يلاه خرجتي من الحبس. هادي شهرين ونص. oui. شحال دوزتي ديال الحبس؟ عامين. لا، كنهضر معاك نيشان اصاحبي، ولكن مزيانه ليا. من مكة كنت كنصور مع شاروخان في جده. انا شفتك عندك فيلم مع شاروخان، لاعب بطوله مع شاروخان. oui. قلت انا انك كنتي غابر دابا عامين، انك كتمثل مع شاروخان. ما غاديش نمثلوا عامين اصاحبي، ماشي مسلسل. mais غبرتي، كنقول هذا خدام. دابا شوف، دابا فين كنتي عامين؟ عكاشه، درت la faute، قبلتها، ولكن استفدت بزاف الحوايج وخرجت بحال اللي بغيت نقول لك، خرجت بحال شي واحد عاد زاد. Attention، ديروا attention، ديروا راسكم. على سلامتك خويا. الله يسلمك خويا. شكرا با كريم على الصراحة ديالك انك فتحتي لنا قلبك في البرنامج. ما عندي ما نخبع. I promise you, I will prove to the court you are all from India. And in 2 weeks, I will put all on the flight back to India. Omar no حمار. يار منو.